السلام مرحبا بكم. اليوم في الفيديو هذا باش نشوفوا الجمع على الأعداد الصحيحة الطبيعية. الخاصية نتاعو هو درس صعيب مو سهل، دونك ركزوا شوية باش نعملوا كور صغير وتطبيقات تمرين. دونك تابعوا الفيديو هذايا تو تفهموا الجمع على الأعداد الصحيحة الطبيعية. دونك الخاصية الأولى جمع الأعداد الصحيحة الطبيعية هي عملية تبديلية تجميعية. يعني عندك حساب عدة أعداد يحق لنا تغيير ترتيب حدوده وتعويض مجموع حدين بقيمته العددين. دونك لهنا الجملة ما تظهر صعيبة شوية وهي ما فيها حد شيء. جمع الأعداد الصحيحة الطبيعية هي عملية تبديلية تجميعية. شو معناتها تبديلية وتجميعية؟ يعني وقت اللي عندي عدة أعداد نجموا نغيروا البلايص نتاعهم ونعوضوا المجموعة نتاع زوز بدلناهم بواحدة بعضهم بالقيمة نتاعهم. باش ناخذ اكزامبل بسيط باش تفهموا بيه الجملة هذيا. مثلا ناخذ 13 مع 2 مع 7 مع 58. دونك لهنا هذوما أعداد في عملية الجمع. نجموا نرتبوا الحدود، معناتها نجم نجيب 13 و7 نجيبها لهنا 2 مع 58. دونك لهنا بدلت 7 من بلاصتها. وتجميعية شو معناتها؟ نجم نجمع 13 مع 7 ونجمع 2 مع 58. دونك هذاك شو معناتها تعويض مجموع حدين. دونك هذوما زوز عوضنا باش نعوض المجموعة نتاعهم بالقيمة العددية نتاعهم. 13 زائد 7 هي 20 و2 زائد 58 هي 60. 20 زائد 60 تساوي 80. معناتها الجملة كي نقراوها تظهر صعيبة وهي لا، معناتها واضحة بالكدا. نعاود جمع الأعداد الصحيحة الطبيعية هي عملية تبديلية، معناتها نجمو نبدلو الحدود نتاع الأعداد. تجميعية معناتها كل زوز نجمو نلموهم مع بعضهم ونجمعوهم يعطينا المجموع نتاعهم. هذه بالنسبة للخاصية الأولى. نمشيو للخاصية الثانية. باش تقول إذا كان إذا كان وب وسي 3 أعداد صحيحة طبيعية حيث ب أكبر من سي. نفسروا زي كيف. كان عندنا مع سي تساوي ب، يعني تساوي ب إلا سي. هذه زادة فيو انتوما دونك مازلتوا جدد. هذايا بالنسبة لكم
حصة رياضيات. دونك والسي والبي باش تقرا لكم الأول صعيبة، وهي راهي معناتها كي سهلة على الآخر، لو تستانسوا بها بشوية بشوية هذوما الأحرف. دونك لهنا هذا الشيء يحب يقول ناخذ الرسم هذا، إذا كان عندي هذه باش نزيدها سي، دونك زائد سي شنو تعطيني؟ تعطيني البي. يعني هذه هي شنو؟ المساحة المشفرة هذيا هي بي نقص منها سي. نعاود مع سي باش تعطيني بي، دونك سي هي بي إلا سي، وكيف كيف سي هي بي إلا دونك لهنا باش ناخدو تطبيق صغير. مثلا عندي عدد زائد 45 يساوي 111. معناتها لهنا اللي نلوج عليه لهنا هو هذا المجهول هذا، شكون اللي نزيد له 45 يعطيني 111. دونك هذا اللي نلوج عليه هو 111 إلا 45 اللي هو 66. معناتها كي نعمل 66 زائد 45 نتحصل على 111. ناخذ مثال واحد آخر، مثلا 189 زائد كم باش يعطيني 205. معناتها لهنا عندي زائد سي كم هدايا سي مجهول باش يعطيني بي. دونك سي هو المجهول هدايا هو بي إلا معناتها المجهول اللي نلوج عليه هو 205 إلا 189 اللي هو 16. معناتها لهنا 189 كي نزيدها 16 تعطيني 205. دونك الخاصية الثانية زادة واضحة بالرسم هذا تفهموها أكثر. دونك إذا كان عندي نعاود زائد سي تعطيني بي، دونك إذا كان نلوج على المجهول هو بي إلا سي، وإذا كان نلوج على المجهول سي هو بي إلا دونك نمشيو للخاصية الثالثة. دونك هذيا مهمة برشا نفسروها زادة ماهيش صعيبة. دونك لا يتغير الفرق بين حدين إذا أضفنا إليهما أو طرحنا منهما نفس العدد. دونك هنا شنو عندي فرق ما بين عددين. دونك إذا كان زدنا للحدين نفس العدد ولا طرحنا منهم نفس العدد، دونك الفرق هذاك ما يتغيرش. نفسرها أكثر. إذا كان وB وC ثلاثة أعداد صحيحة طبيعية، حيث أكبر من B وB أكبر من C، لأن عندي إلا B، هذا الفرق بين الحدين وB. دونك إذا كان أضفنا لهما، دونك لهنا إذا كان لنا نفس الحدين باش نضيف لنا سي ونزيد لنا سي، فإنه الفرق شبيه لا يتغير، معناتها هو نفسه إلا ب. كيف إذا كان ناخد الفرق
بين A و B A إلا B، وطرحنا منه من الحدين نفس العدد، مثلا لما نطرح C ولما نطرح C الفرق لا يتغير. دونك لهنا يبديتوا تستانسوا الجملة كي نقراوها تظهر صعيبة نفسروها بالحروف اللاتينية، ومن بعد ناخذ الاكزامبل تاع تزيدوا تفهموا الخاصية أكثر. هنا عندي فرق ما بين A و B اللي هو الفارق A إلى B، كان نزيد للحدين نفس العدد ولا نطرح من الحدين نفس العدد الفرق لا يتغير. مثلا ناخذ 12 إلا 5 كي نزيد ل 12 7، 12 إلا 5 نعرفوها اللي هي تساوي 7، نزيد مثلا لهنا 7 نزيد لهنا 7 زدنا نفس العدد. 12 زائد 7 هي 19، 5 زائد 7 هي 12، 19 إلى 12 هي 7. إذا الفارق بين 12 و 5 فرق 12 إلى 5 لم يتغير. كي ناخذ 12 ناقص 5 ونجي لل 12 نطرح منها 3، والخمسة باش نطرح منها 3 اللي طرحته لهنا طرحته لهنا. 12 إلا 3 9 و5 إلا 3 2، 9 إلا 2 7. إذا الفرق ما بين 12 و 5 لم يتغير. الخاصية الرابعة كيف نشوفوا اللي هي ماهيش صعيبة. لا يتغير مجموع عددين. احنا نحكي على زوز عدد باش نجمعهم. إذا أضفنا إلى حد ما معناتها واحد من الاثنين عددا وطرحنا العدد نفسه من الحد الثاني. توا استانستوا باش نخدموها نفهمها أكثر. يعني إذا كان A و B و C ثلاثة أعداد صحيحة طبيعية، حيث A أكبر من C. دونك لهنا باش تقول الخاصية تقول إذا كان عندي مجموع تاع A زائد B الحد هدايا مثلا باش نزيدو C. واش قلنا لهنا إذا أضفنا إلى حد ما عددا وطرحنا العدد نفسه اللي هو C نطرحه من الحد الثاني. مثلا هنا إذا كنا نقصنا C ولنا زدنا C المجموع لا يتغير اللي هو A مع B. معناتها لهنا إذا كان عندي مجموع 12 زائد 5 نعرفوا اللي هو 17، كان نزيد للخمسة 4 وكان نزيد نقص لل 12 4، دونك باش نلقى نفس المجموع اللي هو 17. 12 إلا 4 هي 8 و5 مع 9 مع 4 هي 9، 8 زائد 9 هي 17. معناتها المجموع تاع 12 زائد 5 لم يتغير. شو عملنا هنا؟ خاطر اللي زدناه هنا نقصناه من هنا. خاصية الجمع اللي بعدها، دونك إذا كان A و B و C ثلاث أعداد صحيحة طبيعية، حيث B أكبر من C، فإن نحن A زائد B
إلا سي هي آ مع بي إلا سي. آ مع بي إلا سي هي آ مع بي إلا سي، وبعضهم كانت آ مع بي نفخ منها السي هي نفسها الآ نزيدوها فرق بين بي وسي، بي إلا سي. باش ناخد كالعادة إكزامبل باش تفهموا أكثر. مثلا عندي 2100 مع 517 إلا 117. دونك نلاحظ لهنا اللي عندي 517 إلا 117 أسهل في الحساب نتاعها. دونك نطبق الخاصية نتاعي ديريكتومون، هي 2100 مع تولي محل القوس 517 إلا 117. دونك 2100 517 إلا 117 هي 400، دونك تساوي 2500. طبقت الخاصية نتاعي، معناتها لهنا جمعت الآ كانت آ مع بي، حافظت على العلامات ما تبدلوش، وجمعت الفرق بين بي وسي مع بي إلى سي. دونك خاصية السادسة، إذا كان آ وبي وسي عادات صحيحة طبيعية، بحيث آ أكبر من بي مع سي، فإن دونك لهنا نركزوا شوية، عندي آ إلا قوسين بي مع سي، معناتها باش نرجعوا على المجموعة نتاع بي وسي. باش نطرح منها المجموعة هذيك. كي نحب نجمع نحسب الفارق نتاع إلا بي قبل، ما نعملش مع سي شو تولي إلا سي. دونك هذيا مهمة بالكدا. في الأولى لاحظوا اللي ما بدلنا حتى شيء، مع بي إلا سي قاعدة وعملنا بي إلا سي ما بين قوسين. بدنا شنو اللي باش تبدل؟ عندي إلا بي مع سي، كي نحب نحسب إلا بي قبل اش تولي لهنا؟ تولي إلا سي مش مع سي. ناخذ مثال كيف. دونك لهنا عندي العبارة 1549 إلا 549 مع 666. دونك نلاحظ لهنا اللي 549 و 666 لازمني نحسبها والكل. نلاحظ اللي عندي 1549 و 549، دونك نجم نعمل 1549 إلا 549 قبل مع بعضهم، مي لنا ما عادش مع 666 لنا نرد بالي. دونك إلا 666. دونك 1549 إلا 549 هي 1000، هاي كسالة في الحساب بتاعها، إلا 666 نتحصل على النتيجة اللي هي 334. دونك باش نشوفوا بعض التمارين. دونك باش نبدأ بالتمرين الأول. باش نستعملوا الخاصيات نتاعنا. دونك لهنا قال لي أتمم من يناسب. دونك عندي 142 زائد كم؟ باش يعطيني 765. نتذكروا الرسم نتاعنا، عندي هذه سي زائد تعطيني بي. دونك البي هي 765. عندي السي اللي هي 142. باش نلوج على هذا قداش يساوي. دونك لاني شنو هي العمليه اللي باش نعمل بي الا سي باش نلقى دونك 765 الا 142 نتحصلوا على العدد اللي باش نضيفوه ل 142 باش يعطيني 765.
وستين. دونك 5 2 2 3 6 على 4 2 623. دونك لهنا مع 623. المثال الثاني، نلوج على عدد نطرحه منه 11 يعطيني 900. دونك نمشي بنفس الرسم، معناتها لهنا إذا كان هذا ب طرحناه من سي يعطينا أ. دونك زعما قداش يساوي البي؟ البي الكل هو قداش؟ هو أ مع سي. دونك هنا العملية اللي باش نعملوها هي 900 مع 11. دونك 911. 911 إلى 900 هي تساوي 900. دونك عطاني بعد 5235 إلا 1945 مع 65. لما طلبني باش نكمل الفراغ تساوي 5200. دونك لهنا اللاحظ اللي عندي 5135 زائد 65 هي 5200. باش تكون العملية الخاصية إذا كان جمعنا حدين وقتاش ما يتبدلش المجموعة نتاعو. إذا كان لهنا اللي نقصناه من هنا نزيدوه لهنا. دونك لهنا باش نزيدو 1945 ونكون هكا طبقت الخاصية نتاعي وجاوبت على السؤال بالصحيح. نمشي للتمرين الثاني. دونك لهنا طلب مني أحسب العبارات التالية باش نطبق الخاصيات اللي نعرفها. ناخذ مثلا الأ 1350 إلا 657 مع 2560 مع 657. دونك لهنا نلاحظ اللي عندي مجموع حدين، واحد طرحنا منه 657 واحد زدناه 657. دونك المجموع لا يتغير، هي 1350 مع 2560. دونك صفر وصفر صفر، 5 و6 11 3 و5 8 9 3910. طبقت الخاصية نتاعي. دونك نمشي العبارة ب 254 زائد 147 زائد 46 زائد 53. دونك لهنا مطالب مني باش نطبق الخاصية نتاع عملية الجمع، هي عملية تبديلية وتجميعية. دونك نلاحظ هنا رقم الأحاد 4 وهنا رقم الأحاد 6 نجم نجمعهم مع بعضهم. فبدلت 46 باش نجمعها مع 254 ولاحظ اللي لنا رقم الأحاد 7 ولنا رقم الأحاد 3. دونك زائد 147 نجمعها مع 53. دونك 6 و4 10 54 صفر. دونك 4 5 9 1 10 2 1 3 310 147 7 و3 صفر 5 و4 9 صفر 200. دونك تساوي 510. استعملت الخاصية نتاعي باش نجم نحسب العبارة سي. دونك 225 إلا 27 مع 24 إلا 125 مع 24 إلا 27. لازمني لهنا شوية تركيز وانتباه باش يعطيني نطبق الخاصية نتاعي. نلاحظ اللي لهنا نحيت 27 ولنا نحيت 27 كيف لهنا زدت 24 ولا زدت 24. دونك لهنا الفارق بين الحدين لا يتغير خاطر اللي نقصته من هنا نقصته من هنا واللي زدتهم لهنا زدتهم لهنا. دونك ديريكتومون تساوي 225 إلا 125 اللي هي تساوي 100.
نمشي للتمرين الثالث. واحد بتاع تمرين. يطلب مني هنا أحسب بأيسر طريقة. معناتها باش نحسب الطريقة الأسهل. يساوي 78 مع 10 مع 22 مع 90. هذوما استنسنا بينهم. دونك 78 باش نجمعها مع 22 وال 110 باش نجمعها مع 90. هذه أيسر طريقة، خاطر نجم نحسب 78 مع 110 ونزيدها 22 مع 90. أما أيسر طريقة دونك لميت الزوز، كل زوز عداد اللي رقم الأحاد نتاعهم، مجموع أرقام الرقم الأحاد نتاعهم صفر. ممكن هي 78 و 22 تعطيني 100، 110 و 90 تعطيني 200، ممكن تساوي 300. ب دونك عندي 75 مع 3171 إلا 70 مع 3171. دونك لهنا أيسر طريقة. نجم لو فما طريقة أخرى بتاع نجمع هذا مع هذا ونجمع هذا مع هذا ونطرحهم مع بعض، لأن يحب أيسر طريقة ويحبني نطبق الخاصيات بتاع الجمع اللي أنا باش نبقى فاهمهم ونجم نطبقهم. دونك لهنا عندي فارق ما بين 75 و 70، لنا زدت 3171 ولنا زدت 3171. قلنا الفارق لا يتغير إذا زدنا للحدين نفس العدد. دونك هذه ديريكتومون تساوي 75 إلا 70 اللي هي تساوي 5. العبارة سي. 27 إلا 378 إلا 22 إلا 378. كيف لهنا عندي فارق بين 27 و 22. ال 27 نقصت منها 378 و 22 نقصت منها 378. اللي نقصته لهنا دونك ديريكتومون الفارق لا يتغير، هو 27 إلى 22 اللي هي تساوي 5. على عبارة دي. 38 إلا 723 مع 12 مع 723. لهنا الخاصية بتاع الجمع، جمع حدين، لنا نقص 723 ولنا زد 723، إذا المجموع لا يتغير. دونك نحط ديريكتومون 38 مع 12 اللي هي تساوي 50. التمرين الرابع. دونك لهنا باش يطلب مني أحسب بطريقتين مختلفتين. نوع التمرين. دونك على عبارة ب تساوي 85 إلا 58 إلا 23. دونك الطريقة الأولانية نكتب 85 ونحسب اللي ما بين الأقواس. 58 إلا 23 هي 35، معناتها حسبنا اللي ما بين الأقواس. وباش نطرحو 85 من 35 تعطيني 50. الطريقة الثانية دونك عندي خاصية باش نطبقها. 85 إلا 58 إلا 23. نجم نحسب 85 إلا 58. أما رد بالي قلنا تبدا إلا ب إلا سي، تولي إلا ب مع سي. دونك 85 إلا 58 هي 27. 27 مع 23 هي 50. وصلت لنفس النتيجة بطريقتين مختلفتين. الطريقة الأولانية أحسب بين الأقواس
عملت عملية عادية بطريقة ثانية، طبقت الخاصية بتاعي. نمشي بالتمرين الخامس الأخراني باش نعملو بيه. التمرين الخامس يطلب مني أكمل تعمير الفراغات بما يناسب. دونك لهنا 103 مع إكس يساوي 27، يعني إكس يساوي 4 يساوي. دونك لهنا عندي 103 باش نزيدها إكس تعطيني 27، زعما إكس قداش يساوي. نرجع للتصوير تاعنا، هذه سي مع أ تعطيني بي. دونك سي هي قداش؟ هي بي إلا سامحوني لهنا 103 زائد إكس تساوي 217. لهنا عندي سي مع أ يساوي بي. السي هي قداش؟ هي بي إلا أ، دونك 217 إلا 103، دونك اللي هي 114. نوضحها لهنا، دونك هذه 217. باهي. المثال الثاني إكس إلا 54 يساوي 87. دونك إكس يساوي يعني زائد، باش نكمل الفراغ لهنا. دونك لهنا عندي بي باش نقص منها أ تعطيني سي. البي لهنا هي الإكس اللي هو المجهول تاعي، بي نقص منها أ تعطيني سي. البي هي قداش؟ هي أ مع سي. دونك لهنا نحط ديريكتومون إكس هي 54 مع 87 اللي هي 141. المثال الثالث 166 إلا إكس تساوي 93، يعني طلب مني باش نكمل كل شيء وحدي. دونك لهنا باش نكمل الفراغ عندي بي إلا أ تعطيني سي. المجهول نتاعي هو أ. الأ هي قداش؟ هي بي إلا سي. دونك البي نتاعي هي 166 إلا 93 اللي هي تساوي 73. دونك 166 إلا 73 تعطيني 93، 141 إلا 54 تعطيني 87، و103 مع 114 تعطيني 217، وهكا نكون جاوبت بصحيح. هون هذايا فيما يخص عملية الجمع على الأعداد الصحيحة الطبيعية. إن شاء الله في الفيديو الجاي نشوفوا عملية الضرب. ما نوصيكمش ردوا بالكم على رواحكم ونحميوا